ضل 150,000 ما اعطيك من 9%، ما عندي. وشنو الثلاجة بكيفي؟ والله اريد اشوفك 6. وش اسوي؟ شنو بكيفي؟ ترى هاي غير الطرقه سالفة ضيفي ما عندي. شو هو؟ شو عندي مليارات؟ هي 25 مليون، شو ما اصرفها منه؟ كان شنو كان ما تاكلين انت هسه؟ هسه انت بغيت ما بيتك، بس الطلب ما بيتك شيء؟ من حلفك؟ من عباس. اي بس ما بيتك فلوس؟ شنو منين؟ هي ام الفلوس. هو العباس خاصة ما فلوس عندك خير من الناس ما نستفيد. بس ما عندنا. ام الفلوس. ما منك وتلم الطلب ما جاهم نقلت عنده 100,000 انت مصرف. الشيبة يا مصرف عتم. عمي عندي فلوس شترتها فلوس ما خليتها ببيتي. شنو شترتها بكيفك؟ ها شو طبي؟ هذا عنده 50,000. هذا بالغاصات. شنو اهلي؟ اهلي يا مالك؟ شنو ما يستحي؟ بوقتك وما استحي؟ كله منك. وحق امير المؤمنين على الوقت من تشرين بعد بدي. احنا لا بحاضر الرضا ولا بدي نعمل ورا قبل تشرب من ما نسرع. ايش تردين انا اجيب؟ هذا نور اللي يشرب من نور بالحاضر احسن لنا. لا هو وفي. قلتش؟